الخير. وسعد سولي اول مرة منورينا في تغريدة ليلى. تفضل سعد. على رسول الله، الى جا سيدنا محمد. سعد، مساء الخير عليك وعواشرك مبروكه. الله يبارك فيك، علينا وعليكم. مرحبا بالجمهور الكريم، مرحبا بمشاهدين القناة الأولى. كنبارك لكم هذا الشهر المبارك ويدخل علينا بالصحة والعافية. آمين يا وحنا رب. والمغاربة كاملين داخل آمين. وخارج أرض الوطن. امين يا رب. واللي نوى شي حاجة الله يعطيها ليه. امين. امين يا ربي، امين. سعد، انك تكون حاضر في تغريدة زوجتك، شنو احساسك اليوم؟ c'est un peu différent انك دابا انت كتقدمي ورجليا تيلعبوا برا شي شويه، donc فانا كنشكر برنامج تغريدة الاستضافة ديال الزوجة ورفيقه الدرب و تغريدة المحبه، تغريدة الحب الجميلة تجمع نجومنا المغاربه، منورينا، وان شاء الله ديما مجموعين مع بعضياتكم. علاش عينيك دمعوا؟ parce que لسبب بسيط، هو ان الحمد لله ربي عطاني بنت الناس، فيها كل شيء، فيها مراتي، اختي، امي، صديقتي. الحمد لله ربي عطاني جوج وليدات. الله يخليهم آية لكم. ويحيى. تحياتنا C'est un ليهم. cadeau عافاكم. اللي الحمد لله، donc voilà، c'est ça. شكرا لك على هذا الحب الصادق، وجميل ان كل زوج يعبر لزوجته على المحبه. رفيقه الدرب صبوره؟ بزاف. فاطمة إنسانة صبورة، إنسانة طموحة في نفس الوقت، إنسانة اللي كتوريك الطريق الصحيح، كتكون غلط كترجعك للطريق، parce que انا كنقول هادشي عن تجربه. كيف ما كتعرفي كيكونوا سيناريوهات كيتقترحوا عليا. كنقرا السيناريو، كنعطيه فاطمه، كنقول لها voilà، قول لي شنو رايك. واحد المرة ما سمعتش ما سمعتيش رايها؟ ما سمعتش رايها وخرج لي ال plan falso، donc من تما خديت قرار ان ديما ما كتسمعش رايي. donc خديت قرار انه surtout في العمل في العمل وفي تاخذ الحياه. رايها دائما. حياتنا بجوج، لان هي علاش كتقول لي هادشي؟ parce que كتبغي انني نكون في الطريق السليم، voilà، c'est ça. فاطمة، زوجك اليوم اكتشفنا وجه آخر لسعد سولي، الزوج الرومانسي الحنون المحب. اليوم في تغريدتك تكلمتي على كل ضيوفك كلام جميل وكبرتي بهم، ما عرفتش شنو ممكن تقولي في حق زوجك؟ هو ماشي فقط زوجي، هو سندي في الحياة، هو الأب اللي فقدته هذه سنين، هو الأخ الأكبر اللي ما عنديش. تنحييكم على هذه المحبة اللي بيناتكم. هو حياتي كلها، وهو رجل بكل ما للكلمة من معنى. يعني فيما كنحتاجو كنلقاه، والحمد لله هو ولد الناس ومربي ونعم التربية. وهذا من خلاله كنبغي نوجه تحية للوالدين ديالو، الحاج محمد السولي والحاجة زهره. تحياتنا اليوم. اللي حتى هما كبيرة، الله يخليكم. اللي حتى هما بحال الوالدين ديالي، وايضا الوالدة ديالي اللي هي الوالدة ديالو ايضا، لان الوالدة ديالي كتجي منه اكثر مني انايا. جي مني شفتي؟ بزاف. شفتي؟ هذا هو الجميل دائما ملي كتشوف ان ام الزوج او لا ام الزوجة تجي من راجل بنتها ولا من مرت ولده، هذه حاجة جميلة. c'est normal. هذه كنظن انا هذه عندنا الحمد لله في المجتمع المغربي ديالنا. احنا واحد الشعب اللي ما كيقلبش على المشاكل، surtout بالنسبة les couples mariés. فهمتي اش بغيت نقول؟ oui. donc اي مراة كتبغي تكون بنتها عايشه في هناء tranquille، بالنسبة للولد la même chose. La même chose. donc هذا واحد القاعدة عندنا في المجتمع الاسرة المغربي. المغربيه، exactement. الحمد لله، يعني احبني الله بزوج اللي هو اب اسره واب مسؤول وتبغي العائلة ديالو، تبغي لولادو، ويكفي انه يعني كيتخلى على التمثيل، يعني فرص كثيرة تجي وتتخلى عليها. علاش؟ لان عنده العمل ديالو اللي به يعني فاتح البيت. ديال الأسرة واللي ديالك. به الحمد لله عايشين حنا حياة كريمه. فانا كنبغي نشكره من هذا المنبر ومن تغريدتي اليوم، وتنقول لي بانك راك سندي في الحياه، وانت زوجي، وانت الاب الابناء ديالي، ويا ربي يطول في عمرك. امين، وان شاء الله ديما وان شاء مجموعين مع الله بعضياتكم ويحقق وفرحانين. لك كل الاشياء اللي كتمنى، لانه هو قلب كبير بزاف وانسان طيب، وتنتمنى له كل الخير. ان يا شاء رب. الله. سعد سولي، تكلمنا على فاطمة خير الزوجه، فاطمة خير الام كيفاش دايره؟ شكون اللي صعيب، انت ولا هي مع الوليدات؟ انا كتقول لي كتفشش. اللي صعيبة مع الولاد. هي صعيب، انا ما نقدرش bon انا تيجي تيتشكى مني. كنتشكى. وانا تنبدا نغوت، وتيجي تقول لي ولا ماشي عاوتاني، ماشي لديك الدرجه. فاهم، انا كيبقاو فيا وليداتي، donc انا هي كيبقاو شويه. فيها، ولكن ضروري لا. خصنا لا، هي نضبطو. مزيان، واحد خصو واحد فينا يكون un peu sévère، لان surtout هاد la génération دابا اللي عندنا كتحتاج للتربيه، يعني بواحد الشكل اللي هو تحتاج مجهود اكثر ربما من الاجيال donc اللي انايا سبقات. كندير الخاطر وهي وكندير ايضا نظام في البيت، لان سعد في البيت فوضوي. أوه. ما كاينش لا ترتيب. بعدا شكراتك. قالت زوين اللي فيك، ودابا نبداو في الأمور اللي تخرج لي كديروا فيها. الطاكلات. فوضوي وما تيرون لك الدار بزاف. تيرون الدار، ما تيرتبش الحوايج، الماتشات حنا دائما عندنا في الدار، ريالي. ريالي، hola madridista. هي سعد، فاطمة خير تكلمات على le défaut ديالك في الدار، ما يمكنش ما تقولش لنا ال défaut ديال فاطمة خير في الدار؟ كتغوت بزاف، كي دايرة؟ عندها شي défaut؟ لازم ما غنقولش انا ما عنديش. انا سمعت، انا مبدره. défaut، donc voilà، donc انا كنكون كنتفرج في الماتش هي في الرياض. بحال اي زوج بحال اي سعيد. زوج. نكاره نكاره. النقير، واش حنا نبقاو نتفرجوا، واش هادي ولا وبارك علينا من الكره، donc صافي. لكن بلاتي، راه ملي تنقول الكره راه ماشي ماتش، راه ماتشوات هما. واحد تابع واحد تابع واحد، يعني هي مدمن على انا سمعت بلي فاطمة مبدره ايضا، واش بصح؟ غير بنت الخير، ماشي مبدرة. نقدر نقول مبدره، ولكن في c'est une bonne vivante، يعني c'est كنقولها بكل صراحه، فاطمة اللي في صاكها ولا اللي في جيبها ماشي ديالها. لا، هي بالمغربيه، اللي عندي فلوس كنطرطقهم وكنجلس الارض. وكتجلس الارض، voilà، هادشي اللي كاين. j'adore هذا النوع ديال صافي. النساء. فاطمة داكشي اللي عندها، داكشي اللي قسم الله كتطرقوا. صافي. Bien sûr على راسها، على ولادها، على كتحسها ما كترتاحش، تتبات مطرقه الفليسات. والله العظيم الا parfois كنقولها صافي برتي، وجلسي قردي تما، يا صافي تنشوف واش غدير. ولكن عارفه على من غنعول، داكشي علاش. الله يخلي ليك ودائما امين يا سند ربي. ليك. امين امين. فاطمة خير كنشوفوها انيقه في الشاشه، انيقه ايضا داخل البيت، من النساء اللي كيحرصوا على انهم يكونوا دائما انيقات ولا؟ فاطمه. فاطمه، انا parfois كنقول لها ديري شي شويه. لا، هذه معروفة فيا، انا ما تنديرش فاطمة ما المكياج. كديرش المكياج. انا المكياج عندي غير في التصوير. كنخرجوا. ياك كنا هكاك. فاطمة كنخرجوا نتعشاو على برا مع des amis، مع la famille، كتلبس elle est chic، mais الوجه ما كدير والو، كتقول لك لا، نخرج عاديه، اللي عنده جميلة. عنده. دائما دائما جميله. انا سمعت باللي سعد سولي كاينه اغنية دائما تهديها للاسرة ديالو، تهديها للزوجة ديالو، خليك انت تكلمينا عليها فاطمة خير. هاد الاغنية عندها ذكريات بزاف، كنا في سوريا، كنا كنصوروا الحور العين. وكانوا داروا شي يعني حفلة في اخر التصوير. تصوير، oui. كانت بنتنا يلا عندها عامين، هذه شي 11 عام دابا او 12 عام. هو كيتعجبو اغنية ملحم بركات امارين، وكان ديك الساعة تيقول لي انا عندي امارين، انتيا وايه. الله يخليهم ليك. دابا الله اعلم. دابا دابا الله اعلم. دابا ثلاثه، تبارك الله، وان شاء الله ديما مجموعين.